السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا جماعة أنا جاي عند واحد كلمني امبارح على الصفحة وقال لي بعد إذنك أنا محتاج إنك تجيلي. قلت له عيني ليك، أنا خدامك وتحت أمرك، وأنتوا عارفين إن أنا مش محتوايا كده، بس ده واحد طلب مني حاجة عشان الصفحة عندي زي ما أنتوا عارفين، فقلت لوجه الله. فلو نقدر نساعده. أنا دلوقتي قدام منزله وداخل عنده أهو. عبد الرحمن. ايوه اتفضل. هشام يا عبد الرحمن. السلام عليكم. ازيك يا عبد الرحمن؟ عامل ايه؟ الحمد لله الحمد لله. تمام. دلوقتي يا جماعه احنا في منزل عبد الرحمن، تمام. عبد الرحمن عايش لوحده عشان خاطر العمليات وكل يوم الكشف وكده، واهله من الشرقيه ومن الجيزه. عبد الرحمن عايش لوحده اهو في شقته اهو. ده منزل عبد الرحمن يا جماعه، زي ما انتم شايفين طبعا ظروفه ايه. فدلوقتي عبد الرحمن هيحكي لنا، هو كان مكلمني عشان خاطر عايز يحكي للناس وعايز يشوف هو يقول لكم ايه دلوقتي. اتفضل يا عبد الرحمن. ازيك يا شيخ الاول؟ الحمد لله. اسمي عبد الرحمن، عندي 29 سنه. عملت حادثه قطر في 2015. عملت عمليات كتير جدا ان انا عايز اعمل عمليه واقف على رجلي. فانا كل اللي طالبه من حضرتكم، انا عايز دعم ان انا صوتي يوصل. مش عايز كتير، انا كل اللي طالبه عايز اسافر اعمل عمليتي، مش طالب حاجه كتير. انا كل اللي انا ظروفي الصحيه ان انا محتاج ان انا اسافر اعمل عمليه بره في المانيا. عندي كسر في العمود الفقري ومحتاج اللي هو يتعدل، عشان عندي شلل نصفي وكسر في العمود الفقري وبتر فوق الركبه زي ما حضراتكم شايفين. كل الطلب اللي انا عايز اسافر اعمل عمليتي، حتى يعني انا بترجى السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي، انا ابنك من ذوي الاحتياجات الخاصه، فارجو من سيادتك ان انت تنظر ليا. انا اعرف ان حضرتك دايما بتدعم الناس اللي هي ذوي الاحتياجات الخاصه، فبتعمل لهم مشاريع او تعمل لهم اللي هم محتاجينه. انا كل اللي بطلبه من سيادة حضرتك يا سيادة الريس، ارجوك ان انا عايز اسافر اعمل عمليتي، مش طالب كتير. انا المفروض اتوظف 5%، مش عارف اتوظف. المفروض اتعمل لي معاش، مش عارف اتعمل معاش. المفروض اعمل حاجات كتير مش عارف اعملها. كل اللي انا مذكور فيه البطاقة الشخصية فقط، وانا من ذوي الاحتياجات الخاصة. إيه اللي المفروض يتعمل لي؟ وانا يعني ولي امري ربنا سبحانه وتعالى، وبعد كده الرئيس عبد الفتاح السيسي. فارجو من سيادتك النظر ليا، انا محتاج اسافر عمليه مش اكتر من كده، مش طالب اي حاجه تاني. وان شاء الله يا عبد الرحمن باذن واحد احد الناس انت تطلب من الناس هي اللي هتوصل صوتك. سياده الرئيس مستني يسمعك. سياده الرئيس يعني انت عارف طبعا، بس هو مستني يسمع صوتك. فالناس هي اللي بايديها توصل الفيديو ده. عشان بطلب من كل شخص يشوفني، اب، ابن، ام، اخ، يعتبرني اخوه، يعتبرني ابنه، يعتبرني صاحبه. انا محتاج الفيديو يتشير عشان صوتي يوصل. انا مش عارف اعمل اي حاجه، زي ما حضراتكم شايفين ظروفي مش في ايدي اعمل اي حاجه. فيا رب اللي يشوف الفيديو ارجو من سيادتكم ان انتوا توصلوا صوتي. انا عايز صوتي يوصل لسياده الرئيس عبد الفتاح السيسي. انا من ذوي الاحتياجات الخاصه، وشكرا لكم وانا اسف على ان انا طولت في الفيديو.